مرحبا بكم. سوف تشاهدون في هذا الفيديو أغرب 10 سلالات طيور في العالم، ولكن قبل أن نبدأ ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذا النوع من الفيديوهات. رقم 10. طائر الفئزان الذهبي. هو طير من الطرائد يرجع أصله إلى الصين دون شك. هو طائر شديد الجمال بعرف أنه ذهبي اللون، أما ذيله وجسمه فهما باللون الأحمر اللامع. عندما يرغب هذا الطائر في إظهار انجذابه لشريكته يقوم الذكر بفرد ريشه ذو اللون البرتقالي والأسود والذي يبدو كالمروحة، أما عن لون ريش عينيه فهو بالأصفر البراق. يرجع أصله إلى غابات المناطق الجبلية غرب الصين، إلا أن الفصائل البرية منه قد استقرت في المملكة المتحدة وأماكن أخرى. رقم 9. طائر الجنة الكبير. يتمتع هذا الطائر بعضلات متفردة تسمح له بالتحليق في السرب 180 درجة، كما أن لديه ريش يشبه الهوائي في رأسه قد يبلغ طوله 50 سنتيمتر. يرجع أصله إلى الغابات الجبلية في غينيا الجديدة. رقم 8. طائر الكيوي. يعد هذا الطائر من أكثر الطيور تفردًا في العالم. يشبه ريشه البني شعر حيوانات أخرى، في حين أن الريش على رأسه يذكرنا بشعر القطط، كما يساعده منقاره الطويل على البحث عن الغذاء الذي يشم رائحته من خلال فتحات أنفه. هذا الطائر معرض لخطر الانقراض. رقم 7. طائر الجنة ويلسون. إن المثير للانتباه بشأن هذا الطائر الرائع ليس جسمه ذو الألوان المتعددة، وإنما ذيل الذكور المتفرد على شكل شارب. عادة ما يكون لون الذكور أحمر وأسود مع جزء أصفر في عنقه، بالإضافة إلى منقاره ذو اللون الأخضر المائل للزرقة. أما عن جانبيه فلونهما أزرق، وجناحيه باللون البنفسجي، ورأسه باللونين الأزرق والأسود. أما عن الأنثى فلونها بني ورأسها أزرق دون الذيل المتفرد لدى الذكر. تتميز ألوان هذا الطائر بأنها ألوان زاهية، حتى أنه يكون مرئيا في الليل أيضا. رقم 6. ببغاء الغطاس. هو طائر بحري يتغذى بشكل أساسي عن طريق الغطس من أجل اصطياد الأسماك، إلا أنه يتغذى على حيوانات بحرية أخرى. إن أكثر ما يميز هذا الطائر هو منقاره ذو الألوان البراقة. هو الببغاء الوحيد الموجود في منطقة المحيط الأطلنطي. لقد أدى شكله المتفرد بهذا الريش الكبير الملون والمنقار المميز إلى إطلاق أسماء أخرى عليه مثل مهرج المحيط. رقم 5. طائر البوتو. من المؤكد أن هذا الطائر هو الأكثر إثارة للدهشة في أمريكا اللاتينية. يعرف شعبيا باسم الطائر الشبح. أما أكثر ما يثير الانتباه بشأن هذا الطائر خصوصا عينيه الجاحظتين ذات اللون الأصفر، واللتان تميلان للون البرتقالي أحيانا. تتوهج عيناه في الظلام كما لو كانتا مصباحين. أما عن ريشه فغالبا ما يكون باللونين البني والرمادي. رقم 4. طائر كاكابو. هذا الطائر من نيوزيلندا. طائر متفرد، ولكنه لا يطير وإنما يتحرك ببطء، وأحيانا ما يشعر بالانجذاب جنسيا للبشر أكثر من إناث الطيور من فصيلته، ولذلك فقد كان حتى وقت قريب معرضا لخطر الانقراض. ولكن بفضل الجهود التي بذلت على مدار العقود الماضية فقد زاد العدد الموجود من هذه الطيور النادرة من 50 طائر في عام 1990 إلى 136 طائرا هذا العام. رقم 3. طائر الترابوغان الأزرق. يرجع أصل هذا الطائر إلى آسيا في ميانمار والصين والهند. عادة ما يكون أغلب لون ريش الذكور من هذا الطائر بنيا داكنا مع نقاط رمادية، كما أن لديه ريش أسود في رأسه وعنقه بالإضافة إلى وجه أزرق اللون. منقاره أسود اللون وجانبيه بلون وردي، كما أن لديه جزء أزرق اللون في عنقه للتباهي وأجزاء برتقالية اللون في رأسه. رقم 2. طائر الباراغويرو. يعيش هذا الطائر في أشجار غابات الأمازون، حيث يتغذى على الفواكه والحشرات.
أما عن ريشه فهو أسود اللون تماما، لديه تاج بارز في الجزء العلوي من رأسه إلى جانب جزء متدلي من عنقه ينتفخ لمساعدته في رفع صوته. عادة ما تكون عيناه باللون الأسود. رقم 1. طائر فيزان أمهرست. هو بالطبع من الطيور الأكثر جمالا في العالم، يعيش في إفريقيا، ولسوء الحظ تم إدراج اسمه في قائمة الطيور المعرضة لخطر الانقراض. إن أكثر ما يميز هذا الطائر هو ريش جسمه الذي غالبا ما يكون رماديا، جناحيه باللون الأبيض بالإضافة إلى ريش منفصل بألوان مختلفة. أما عن جانبي وجهه فلونهما أبيض مع جزء قابل للانتفاخ أسفل منقاره، بالإضافة إلى الريش الملون أعلى رأسه. وصلنا لنهاية الفيديو، وبهذا قد تعرفنا على أغرب 10 سلالات طيور في العالم. إذا استمتعتم بهذه المعلومات لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.